في فيلم النهاردة هنتكلم عن قصة حياة أفضل لاعب في تاريخ كرة القدم لكنه لم يلعب أي مباراة في تاريخ كرة القدم. شخص قدر يقنع الأندية بإنه لاعب محترف وقدر يوقع مع أكتر من 9 أندية بطريقة ذكية جدا. الشخص ده هو كارلوس هنريكي رابوسو والمعروف بكارلوس قيصر. شخص ذكي اجتماعيا بيعرف يتكلم ويتعرف على الناس ويعمل علاقات مع ناس مهمة بسهولة، وده هيفتح له الباب عشان يبدأ حياته في عالم كرة القدم. وبنبدأ الفيلم. دولة البرازيل دولة غنية جدا بالمواهب، دولة بتشتهر بكرة القدم ولاعبين كرة القدم المهاريين والمحترفين، وكارلوس قيصر استغل الفكرة والسمعة دي، وكانت نقطة يقدر يضيفها للسي في بتاعه عشان يصبح لاعب كرة قدم وهو مش لاعب كرة قدم. كارلوس قيصر كان عايش حياته كلاعب كرة قدم، أفعاله، ملابسه، حياته، شكل حياة لاعب كرة القدم البرازيلي جدا، وكان بيعمل كده عشان الناس والمدربين يصدقوا إنه لاعب فعلا. بتحكي الناس اللي لعب معاهم واللي يعرفهم كارلوس قيصر وبيقولوا إنهم كانوا متفاجئين إزاي كارلوس قيصر كان ذكي كده وكان بيقدر يخدع الناس بطريقة كلامه وبالقصص الخيالية اللي بيحكيها لهم. وبيقولوا مثلا إنه كان بيقول لهم إنه لعب في نادي باريس سان جيرمان الفرنسي وحقق معاهم كأس العالم للأندية، وإن جاله عروض انتقال من السعودية واليابان، وطبعا كل ده ما حصلش. وبيقولوا إن كارلوس قيصر أصلا ما بيعرفش يلعب كورة ولا يعرف عنها أي حاجة. وبيقول مدرب فريق لعب فيه كارلوس قيصر إنه كان سيء جدا في كرة القدم، وبيقول إنه كان بيعتمد في التدريب على التدريبات البدنية فقط، وإن أي تدريب في كورة كان بيبعد عنه كارلوس قيصر. يعني في تدريبات الجري أو القفز أو أي تدريب جسدي كان كارلوس قيصر بيبقى أسطوري فيه، لكن أول ما يجوا لتدريبات الكورة بيبقى سيء جدا فيها، ولو كمل فيها هيتكشف وهيعرفوا إنه مش لاعب محترف. فكان دايما بيحاول يبعد عنها بأي شكل وبأي حجة. كان مثلا بيمثل في التدريب إن حصلت له إصابة فكان بيقعد يتعالج 3 شهور، بعدها ينزل التدريب فتحصل له إصابة تانية فيقعد 3 شهور تانيين. ساعتها بقى في التمانينات ما كانش فيه فحوصات بالأشعة والكلام ده، فكانوا بيضطروا يصدقوا إنه مصاب، وكان ممكن يعمل أي حاجة تانية عشان ما يلعبش ولا ينزل الملعب. في مرة مثلا قبل مباراة لفريقه وكان المفروض هيشارك فيها والحجج بتاعته كانت خلصت خلاص، فكان هيلعب المباراة دي غصب عنه، لكن جاله تليفون فجأة بيقول إن جدته توفت، فقدر يطلع حجة وما شاركش في المباراة. لاعب كانت كل حياته قصص وحكايات عشان يبقى لاعب كرة قدم لكن في نفس الوقت ما يلعبش كرة قدم. كان لاعب كورة وبيخاف من الكورة، عامل زي الدكتور لكن دكتور بيخاف من الدم. وبيقول كارلوس قيصر إنه أصلا ما كانش مهتم بالكورة ولا بالمجد الكروي، لكن كان بيتعاقد مع النادي لمدة قصيرة ويحصل على السلفة النقدية اللي بيقدمها النادي لحد ما المرتب يوصل. بعدين بقى يبدأ يفكر إزاي هيخرج من النادي ويروح نادي جديد. بنيجي بقى لقصة كارلوس قيصر من البداية، وإزاي بدأ الموضوع ده أصلا، وإزاي تعاقد مع أول نادي وصدقوا إنه لاعب كرة قدم. في الثمانينات كان في لاعب برازيلي أسطوري ومشهور في العالم كله واسمه ريناتو جاوتشو. لاعب برازيلي مثالي ناجح في كرة القدم وفي حياته الشخصية، لاعب موهوب جدا ومحبوب من الشعب البرازيلي. كارلوس قيصر بقى كان في شبه كبير جدا من اللاعب ده، وفي عام 1983 عمل كارلوس قيصر قصة شعره زي قصة شعر ريناتو جاوتشو بالظبط عشان يبقى شكله مطابق جدا لريناتو جاوتشو. ومن هنا بدأت الفكرة تدخل في دماغه إنه هيعيش في شخصية ريناتو جاوتشو. وفعلا بيقول لاعب برازيلي إنه كان ماشي في مرة في مول ولقى تجمع على شخص والناس كانت بتقول إنه ريناتو جاوتشو. وبيقول اللاعب البرازيلي إنه لما قرب ما كانش ريناتو جاوتشو، كان كارلوس قيصر اللي عايش في شخصية ودور ريناتو جاوتشو، وكان بيوقع للناس وبيفرجهم على أهداف ريناتو جاوتشو ويقول لهم ده أنا وأنا عملت كذا وكذا ساعتها. وبيقول كارلوس قيصر إنه لقى حب واهتمام كبير من الناس، وبيقول إنه من هنا بدأ عهده وقرر إنه هيعيش كلاعب كرة قدم سواء بشخصيته أو بشخصية ريناتو جاوتشو. وبيقول ريناتو جاوتشو إنه ما كانش معترض أو متضايق من إن كارلوس قيصر منتحل شخصيته، وبيقول إنه مادام ما أذاش حد أو سرق أو نصب يبقى تمام مفيش مشكلة، سيبه يكسب فلوس ويعيش حياته.
وبيقول كارلوس قيصر إنه كان بيطلع فلوس من موضوع الانتحال ده، وإن حياته هو منتحل شخصية ريناتو جاوتشو كانت حياة جميلة ومرفهة. وبتقول شخصيات برازيلية مشهورة إن اللي كارلوس قيصر بيعمله ده نصب واحتيال، وإنه بيعمل فلوس مش بمجهوده. وده كله إحنا بنتكلم على قصته من البداية، يعني لسه ما دخلناش بقى في حياته في كرة القدم والفلوس اللي هيجيبها من كرة القدم. وبيقول كارلوس قيصر بعدها إنه قابل ريناتو جاوتشو في الحقيقة، وإنهم أصبحوا أصدقاء وأكتر من الأصدقاء. وده خلاه يعرف صحاب ريناتو وجاوتشو ويتعرف على لاعبين أكتر ومشاهير أكتر، ومنهم واحد اسمه فابيو باروس. فابيو باروس ده هو اللي ساعد كارلوس قيصر إنه يلعب في أول نادي، وهو نادي فرنسي اسمه أجاكسيو. وبيقول كارلوس قيصر إن فابيو باروس قدمه للنادي كواسطة، وإن كارلوس قيصر عشان برازيلي اتقبل على طول. وفي تقديمه للنادي ما كانش ليه في الكورة أبدا، لكن ادى لزوجة رئيس النادي بوكيه ورد وباس علم المدينة، فكده قدر يدخل قلب الجمهور بسهولة وقلب زوجة الرئيس، وأصبح لاعب في النادي. وبكده يكون لعب في نادي غير برازيلي، وتضاف لسيرته الذاتية إنه لعب في نادي أجنبي. ودي بقى النقطة اللي هتفتح له باب كبير للعب في الأندية البرازيلية. وقبل ما نتكلم عن الأندية البرازيلية اللي هيلعب فيها، بيقول كارلوس قيصر إن قصته ما انتشرتش قوي، وإن الأندية اللي هو لعب فيها ما اعترفتش بالقصة بتاعته. وبيقول إن ده شيء طبيعي، لأن الأندية دي هو نصب عليها وقدر يخدعهم، فأكيد مش هيعترفوا إن في حد قدر ينصب عليهم ويخدعهم ويلعب معاهم وهو مش لاعب كرة قدم أصلا. لكن هو بيقول إن كل اللي بيقوله ده حقيقي وحصل فعلا. وبنيجي بقى لأفضل وقت في حياة كارلوس قيصر. في الثمانينات كان في شخص برازيلي اسمه كاستور دي أندراري، شخص محترم جدا، رئيس عصابات تلاقيه شغال، ممنوعات شغال، سلاح شغال، غسيل أموال شغال، أي حاجة ممنوعة وغلط الراجل ده كان بيعملها. من الآخر كان مجرم برازيلي وكان معروف، وكانت الحكومة البرازيلية عارفة عنه كل حاجة، لكنه كان يعرف الضباط وكبارات الدولة، فمحدش كان قادر يعمل له حاجة. الشخص ده بقى اشترى نادي برازيلي اسمه بانجو. كاستور دي أندراري ده كان مسؤول عن كل شيء في النادي، كان هو اللي بيعين المدربين، يمشي المدربين، يختار مين يلعب، يختار مين ما يلعبش، يمشي لاعبين من الفريق، يجيب لاعبين من الفريق. من الآخر كان هو متحكم في كل كبيرة وصغيرة في النادي. كارلوس قيصر ساعتها كان خد مصلحته من نادي أجاكسيو الفرنسي وخد السلفة اللي بتيجي للاعبين ورجع البرازيل بدون ما يلعب ولا مباراة في النادي، وكده يذكر في السي في بتاعه إنه لعب لنادي أجنبي. وكمان لما لعب في النادي ده اللاعبين البرازيليين والشعب البرازيلي اتكلموا عنه كتير وعن قصته، فانتشرت قصته واتشهر كارلوس قيصر أكتر في البرازيل. فلما ساب نادي أجاكسيو الفرنسي ورجع البرازيل تاني انضم على طول لنادي بانجو، النادي اللي اشتراه كاستور دي أندراري واللي اتكلمنا عنه من شوية. ولحسن حظ كارلوس قيصر إن كاستور دي أندراري حبه، وكان دايما بيقعد معاه ويضحكوا ويهزروا. وكان بيميز كارلوس قيصر عن باقي لاعبين الفريق بشكل مش طبيعي، وكان كارلوس قيصر عامل زي مدير العلاقات العامة للفريق في البرازيل، كان بيعمل لهم ويخلص لهم أي حاجة هم محتاجينها في الدولة، إذا كان اللاعبين أو كاستور دي أندراري، وكان مخليهم مبسوطين جدا في النادي. بيحكي مارسيلو هنريكي اللي كان بيجمع الكرات في الملعب لما كارلوس قيصر كان لاعب، وبيقول إن في يوم كارلوس قيصر ندهله وهو قاعد وقال له أنا عايزك تطلع تجمع ناس من الجماهير وتخليهم يهتفوا باسمي، ومقابل ده هجيب لك وجبة ومشروب بعد ما المباراة تخلص، وده كله عشان يهتفوا باسمه في الملعب ويتشهر أكتر في البرازيل. كارلوس قيصر كان قاعد دايما مع اللاعبين البرازيليين وكان عايش دور لاعب كرة قدم، وحياته كانت شبه حياة اللاعبين جدا، وأصلا هو لحد دلوقتي ما لعبش ولا مباراة كرة قدم، وبرضه بيكون مستمر في الحركات بتاعته اللي بتخليه ما ينزلش التدريبات. وكان بيمثل برضه على كاستور دي أندراري إنه مصاب وإن عنده مشاكل، وكان بيطلع أي حجج، لحد ما بنيجي في يوم من الأيام بيرن عليه مدرب الفريق وبيقول له إنه هيلعب في المباراة بتاعت بكرة، وإنه هينزل على دكة البدلة،
وبيقول له إن القرار ده جاي من كاستور دي أندراري وإنه لازم يتنفذ، لا إما كاستور دي أندراري هيزعلهم كلهم، والراجل ده زعله وحش. وبنيجي في اليوم اللي بعده يوم المباراة، وبيكون كارلوس قيصر خايف جدا في اليوم ده، بيكون خايف لا ينزل الملعب وخطته تتكشف والناس تكتشف إنه مش لاعب كرة قدم، وكان خايف أكتر عشان هو دلوقتي في نادي بانجو، النادي بتاع كاستور دي أندراري، واحنا عرفنا ان الراجل ده مجنون وممكن يعمل اي حاجة بدون ما يتحاسب من القانون. فلما يعرف بقى ان كارلوس قيصر مش لاعب وانه بيضحك عليه ده كله، يا ترى هيعمل فيه ايه؟ وبيلبس كارلوس قيصر التيشيرت وبيخرج مع اللاعبين، لكن وهو في قمة الخوف. وفي نص المباراة بيكلم كاستور دي أندراري المدرب وبيقول له ينزل كارلوس قيصر حالا. هنشوف بقى كارلوس قيصر هيعمل ايه وازاي هيعدي من المشكلة دي، وكاستور دي أندراري هيعمل معاه ايه. لكن في الفيديو اللي جاي استنى الفيديو الجاي عشان تعرف اللي هيحصل. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة عشان تشوف الفيديوهات اللي جاية.